السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة للإخوة والأخوات الذين هم مهتمون ببرنامج اللوتري الأمريكي لسنة 2027. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا عن المستجدات الجديدة المتعلقة ببرنامج اللوتري الأمريكي لسنة 2027 تبشر بالخير القادم بإذن الله، والتي قد تغير وتجدد فيها العديد من الإجراءات المتعلقة بالتقديم عليها، وسوف نوضح لكم كل هذه التغييرات الموضوعة أكيد من طرف وزارة الخارجية الأمريكية والخاصة ببرنامج اللوتري الأمريكي لسنة 2017. إذا بالنسبة لجديد التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027، التقديم يتطلب جواز سفر ساري المفعول ضروري ومؤكد. يجب أن لا نجد الجواز غير ساري المفعول أو منتهي الصلاحية، لأنه مطلوب ومؤكد من كل من يريدون التقديم على اللوتري الأمريكي لسنة 2027. جواز سفر ساري الصلاحية نقوم بالتقديم به أكيد بأريحية، لأنه المعلومات الخاصة بجواز سفركم لازم أن تكون سارية الصلاحية ليست منتهية الصلاحية، لأنه أكيد جواز السفر فيه تاريخ بداية وهناك تاريخ لنهاية صلاحية الجواز. إذا يجب عليكم قبل التقديم على اللوتري الأمريكي لسنة 2027 تنظروا إلى جواز السفر الخاص بكم، هل هو ساري المفعول أم صلاحية تاريخه انتهت. فإن وجدتم الصلاحية سارية المفعول فممكن أن تقدموا به، ليس بالمشكل. المهم نجد بأن جواز السفر الخاص بكم الصلاحية لا تقل عن 6 أشهر، فإن وجدتم أقل من 6 أشهر أنصح بتجديده على السريع وعلى الفور لكي تقدموا وأنتم مرتاحون من ذاك الجانب. أما في حالة هو منتهي الصلاحية فننصح كذلك بتجديده على الفور للتقديم به بدون مشكل. وبالنسبة لهذا القانون الجديد الذي إن شاء الله سيطبق ابتداء من 10 من شهر أبريل المقبل من سنة 2026، لهذا قلت لكم بأنه هناك بشرى آتية بإذن الله. وما دام هذا التغيير وهذا التعديل هو إن شاء الله سوف يبدأ حيز التنفيذ إن شاء الله في 10 من أبريل المقبل، أكيد هذا سوف يبشر بالخير، ونتوقع بأن القرعة الأمريكية ستبدأ إجراءات التقديم عليها أو إعلان التقديم عليها ما بعد 10 من شهر أبريل، وهذا للتأكيد. ولكن لا يمكننا أن نجزم التاريخ بالضبط، ولكن نتوقع بأنه التقديم ما بعد 10 من شهر أبريل بإذن الله. ونتمنى إن شاء الله مسار موفق لكل من هم مهتمون بالتسجيل في القرعة الأمريكية. وكذلك نؤكد هذا القرار هو صارم ونظامي معمول ومطبق من طرف وزارة الخارجية الأمريكية لأجل إبعاد كل من هم يقومون بالتزوير في البيانات والمعلومات الخاصة بهم، وكذلك الذين يتلاعبون بكل ما يتعلق بالتسجيل عامة في القرعة الأمريكية. لهذا أكدت وزارة الخارجية الأمريكية على موقعها الرسمي قانون تعديل وتغيير جديد نصفه بالتعديل والتغيير الإلزامي المتعلق بقانون جديد يشمل التسجيل في اللوتري الأمريكي لسنة 2027. ننتقل إلى الخطوة الثانية التي تم فيها كذلك التعديل والتغيير، وهي ضرورية أن نرفع صورة كاملة من المعلومات الخاصة بصاحب جواز السفر، وهذا
أكيد سوف نقربه لكم كمعلومة أكثر. نؤكد على الصفحة التي نجد فيها معلوماتكم الشخصية وصورتكم الواضحة في صفحة الجواز الخاصة بكم. وأكيد الصفحة سوف نجد فيها الصورة الخاصة بكم، تاريخ الميلاد والاسم بالكامل الخاص بكم، وكذلك سنجد تاريخ بداية صلاحية جواز السفر ونهاية صلاحية جواز السفر، وسنجد كذلك التعريف بالجنسية الخاصة بكم. هذه كلها بيانات مهمة يتم تثبيتها كصورة لجواز سفركم آنذاك قبل التقديم في القرعة الأمريكية، وممكن لكم التقديم وأنتم مرتاحون بدون مشكل. ونؤكد بأن وزارة الخارجية الأمريكية قامت بالتعديل والتغيير الجديد لأجل إبعاد مشاكل التلاعب والتزوير في المعلومات الخاصة بالمقدمون على القرعة الأمريكية. وبالنسبة لصفحة الجواز الخاصة بكم، من المستحسن ومن الأفضل أنكم تقومون بأخذ صورة لها واضحة قبل التقديم، هذا للتأكيد. نقطة مهمة للذين ممكن أن يتداركهم الوقت وليس معهم جواز السفر في وقت التقديم على القرعة، لازم أن توضحوا سبب الإعفاء من التقديم بجواز السفر في الوقت الذي تبدأ فيه التسجيلات يعني في القرعة الأمريكية، وهذا كله يوجب على المقدم توضيحه وإثباته في البيانات التي نؤكد فيها سبب عدم التقديم بالصفحة الخاصة بجواز السفر للظروف الخاصة بكل متسجل منكم، وهذا كما وضحنا لازم ملئه جميعه في الاستمارة كبيانات مهمة ثابتة. عدم التلاعب أو الوقوع في أخطاء سواء مقصودة أو غير مقصودة، لأنها قد تشكل عليكم مشكل في مستقبل تقديمكم على القرعة الأمريكية لسنة 2027، وهذا ما لا ننصح به. وننصح أكيد بوضع كل بياناتكم ومعلوماتكم الشخصية من الأول مكتملة بدون الوقوع في أخطاء فادحة تخص يعني كل ما هو متعلق بصفحة جواز السفر يعني الخاص بكم، لأنه في حالة وجدنا ولو معلومة بسيطة نستهين بها أو بيانات ممكن أننا لن نقوم يعني بوضعها يعني في الاستمارة، أكيد هذا الخطأ قد يكلفكم خسارة تقديمكم على اللوتري الأمريكي مستقبلا. هناك خطوة أخرى تم التعديل عليها والتي قد أكدت فيها وزارة الخارجية الأمريكية لازم أكيد أن نضع بياناتها الخاصة بالمعني بالتقديم في القرعة الأمريكية والمتعلقة بجنس الشخص، هل هو ذكر أو أنثى إلى غير ذلك. كذلك تاريخ الميلاد ضروري توضيحه بدلا من وضع العمر. كذلك التقديم نؤكد بأنه غير مجاني، بل لازم على المقدمون في القرعة الأمريكية أن يقدموا $1، هذا للتأكيد. وللخلاصة وللنجاح في التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027 بدون مشاكل، أولا جواز السفر ساري المفعول لمدة على الأقل 6 أشهر لا تقل عن 6 أشهر، مكتمل الصلاحية غير منتهي الصلاحية. كذلك نقدم $1 لأنه سابقا كنا نقدم في القرعة الأمريكية يعني بدون أننا نقوم بدفع هذا $1. لازم عند التقديم نقدم بصفحة جواز السفر واضحة، يجب أن تكون المعلومات الخاصة بكم مقروءة واضحة، وننصح قبل التقديم لازم أن تقوموا بتحضيرها معكم، وهذا سيسهل
عليكم التسجيل بأريحية في اللوتري الأمريكي لسنة 2027. ونؤكد قبل التقديم في القرعة الأمريكية يجب الاستعداد لكل ما هو مطلوب منكم، وهذا سيسهل عليكم التسجيل في اللوتري الأمريكي بدون عرقلة بدون مشكل، وسوف يمهد عليكم مسار التسجيل في أحسن الظروف والأحوال، لأنه في حالة عدم الاستعداد والتحضير المنظم والمحكم للتسجيل في اللوتري الأمريكي لسنة 2027 هذا أكيد سوف يسبب لكم الخسارة وضياع فرصة التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027، والتي أكيد إن شاء الله نستبشر خيرا فيها في القادم مستقبلا. وبالنسبة لهذا التعديل والتجديد والتغيير هو لصالح كل من يريدون التقديم على اللوتري الأمريكي لسنة 2027، وهم لمن يهمهم الأمر. وضحنا بأنه هذا القانون أو هذا الإجراء الاستباقي الذي اشتغلت عليه وزارة الخارجية الأمريكية كتجديد وتغيير وتعديل لما يتعلق بقانون الجديد للتسجيل في القرعة الأمريكية، أكيد وضحنا في 10 من شهر أبريل المقبل. إذن علينا الاستعداد قبل 10 من شهر أكتوبر المقبل، لأنه كما أكدنا ووضحنا بأنه ممكن إعلان التسجيل في القرعة الأمريكية سوف يأتي ما بعد تاريخ تعديل وتجديد وتغيير إجراءات التسجيل في القرعة الأمريكية، وأكدنا على 10 من شهر أبريل المقبل. إذن ما عليكم إلا الاستعداد ما قبل التسجيل في القرعة الأمريكية، أي قبل هذا التاريخ الذي وضحناه لكم، لأنه لا نعلم يعني التاريخ بالضبط ما بعد 10 من شهر أبريل، أي الوقت الذي سوف تبدأ فيه التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية. ولكن لازم أننا نجد معنا جواز السفر مكتمل الصلاحية ساري المفعول غير منتهي الصلاحية. في حالة أنه منتهي الصلاحية قوموا بتجديد جواز السفر، لن تخسروا شيئا، وعليكم أن تشتغلوا على كل الإجراءات الاستباقية التي وضحناها لكم بضوابط، وإن شاء الله نتمنى لكم مسار موفق. وأعدكم بأنني سوف أتابع خطوة بخطوة وكل مستجدات التقديم على اللوتري الأمريكي، وسوف لسنة 2027، وسوف نوافيكم بكل ما هو مهم تسألون عليه عبر القناة. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، متمنيا للجميع التوفيق. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك أكيد لكي ينتشر الفيديو والبرنامج والمعلومة على نطاق واسع. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وكذلك بالنسبة للإخوة الذين يريدون أن يطرحوا أسئلة سواء متعلقة ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فالقناة ترحب بالكل بدون استثناء، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وللتعريف بمحتوى القناة هو متعلق بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.